لطيف يا لطيف يا ولاد الحرام. تا شوف لك هاد الهجيج وتا اقول لك شكون ربط الكلاب وسبد مسيبين. حتى شكون فتح الكوري العافية. كان واحد المطش بين فريق اتحاد العاصمة ديال هوك وفريق اولمبيك اسفي في نصف نهائي كاس كونفدراليه. جاو الجمهور داك الهبل ديال هوك تيحتفلوا شاعلين الفلامات دايرين craquage غاديين بخير وعلى خير، ما داوي معاهم حتى واحد. تيمارسوا خويا حقهم في التشجيع بخير وعلى خير، ما قامعهم حد ما حاضيهم حد عادي. وسير تديري هادشي عندهم يقول لك المروك مغرب شعلوا قنبوله نعرف الله عليك تشي عليها فلاميكو ضربونا بصاروخ. زيدك تفرقوا عليهم تيكيات فابور. نعم سيدي تنموتوا على البراني. هذه هي النقطة اللي عصباتني انا، كيفاش تفرق لهم التيكيات فابور. انا ما بغيتش تفهم لي هاد اللعيبة هادي، والله ما بغات تفهم ليا بالله. هذا هادشي كامل ظرافه. بنادم جاي بلا تيكيتاق شادين الصف تيقول لي وريني ال passeport هاك تيكيتا فابور. ظريفين حنا راه شي اللي خارج علينا عباد الله، راه ماشي كلشي كيفهم هادي ظرافه، وراه كاين اللي تيبان له هادشي ضعف. بصح والله يلعن. عطيتيه ticket فابور هاكا بغا يتور، راه هما هزوا الكراسة ولا يضربونا في عباد الله. اللي جا حنا هزنا الكراسة، صوتوا واحد الصحافي مسكين اللي جا صوتنا الصحافة ديالنا في بلادنا، يزعنا الكراسة ويدير لنا الشغب ولا حنا حنان. وترى قريت شي كومونتيرات مازال تيدافعوا عليهم، لا راه اسفين اللي بداو تاسكوت تبداك. ولطيف لطيف انسك عليه والحنان والمدلولين. شوف لك هذا الفيديو، شوف لك الجمهور ديالهم رمى على الجمهور ديالنا الفلامه. اخويا كل فعل عنده ردة فعل، وترى في بلادك يا ودابا خاص ترجع الامياه الى جوارها. تقول لك واش نعرفوا حنا احسن من طرانب اللي سد على ابوهم وفرض عليهم شي لا فلوس اللي بغيت تبيع عنده. هاك الحنان شوف لك كي تتهدد على الصحافة والجمهور. شوف سمحوا لي هاد اللقطات الله سمحوا لي الدراري انا يعني على هاد اللقطات هادو، ولكن راه صراحة الدراري راه هاد الحيوانات كيعبروا على الاخلاق ديالهم، فهمتيني؟ عم والدين. ولكن هادشي خصو ضروري يبان باش العالم يعرف اش كاين يا صاحبي. العالم عارف ترامب عاق، انتم ما بديتوش تعيقوا وبركة عطيهم الحلوى تعرضوا لهم بالكعك في اسفي. دابا بعيدا عن الضحك، هادو اقسم بالله الا عيقوا ولينا لهم بحال الحيط قصير، ولا اللي جاي يزنا كراسة، اللي جاي يصوتنا، اللي جاي ضربنا الصحافة، وحنا ديك الحنان والظرافه ديالنا راه بزاف. حنا ظريفين وحنان مع اللي ظريفين معانا، mais اخويا اللي تعدى عليك تعدى عليه، راه ما كاين لا فتنة لا والو. انتم فاهمين الدين غلط، راه الاسلام عمرو كان دين ضعف، الاسلام دين قوة. صاحبي واحد يتعدى عليك في بلادك ويصوتك تشوفي فيه، وهاد المدلولين تتبان لك الفتنة في الهضرة. هادشي اللي قدامك ماشي فتنة، هادشي ما شتيش وناري لك كذاب يا سيدي. المهم هاد الفيديو ما قدرتش نصبر، درتو قبل ما يسالي الماتش، قبل ما نعرف النتيجة بيناتهم. راه الماتش حاليا باقي ملعوب، انا كون كان بيدي الشغل والله خويا تنحوط داك ال terrain ونشدهم كاملين نديهم وغنراجع دوك الفيديوهات. اي واحد بان لقى وجهه تما دوز تربي، لا ما درناش خويا هادشي ولا اللي جاي يركب علينا اللي جاي يضربنا. الاخ شعيب مع كل احتراماتي لك، راه هادشي اللي غادي يكون ان شاء الله، فهمتيني؟ هادشي اللي غادي يقوم به الامن المغربي، حيت حنايا راه شغب الملاعب راه ما كنضحكوش بحال هاد الامور هادو، ما كنخليوهاش دوز مورا الكرام. هذا هو اللي كاين، يعني هادو كاملين اللي قاموا بهاد الشغب هادو راه مشدودين بوجههم بالكاميرات وغادي يتعاقبوا، هذا هو اللي كاين. اللي جاي يزعنا كراسة بحال حنا في القاعة، لا عندنا العرس. عودوا الى الجزائر لا نريد شيئا. حيد القلب قرمليني شادكم طايكوك، ها اللي طايككهم، ها اللي جعرهم بوبويز هيس هيس. ها بان لهم drapeau الصحراوي تاكتيفا العرق ديال الكابران، هاد الكابران مربينا طارزان تنقز على في ذاك ال terrain. تا واش هادو بنادم ولا فيران تنضيعوا معاهم وقتنا، تصحابنا راه انسان. ولكن الانسان انسان والحيوان غير حيوان. يا حيوانات اوه لا لا. كاين الله الا الاخ شعيب ما شاء الله عليه، ديما فيديوهات ديالو واخا تيكون واحد الحس كوميدي لكن تيلخص جميع الامور بواحد الطريقة اللي جميلة. ودابا غنخليكم حتى مع التصريح ديال الحارس اسفي وشنو قال على هذه المقابلة ديال اليوم. حتى هو راه لخص الامور كاملة. عجبني هذا الحارس بعد الهضرة اللي قالها. واش غادي نقول لك، لخص كلشي من الاخر. فانهم يوقفوا الماتش، ما يمكنش حنا الماتش مع 8 نبداو حتى 9:15. كان حتى قانون ديال الفيفا اللي عمرني شفته في حياتي، ولكن بحال هادشي كيتعاود كيطرا طرا لينا في كاس افريقيا او طرا لينا عاوتاني. ونتمنى من ان الجهات المغربية يعيقوا بهذا الشيء شوية، راه بزاف ما يمكنش يبقاو ديما حنايا البرارب ديال اتاي ونتسناو بنادم ونتسناو والتمر والحليب. والله الا بصح حنا شوت حنا راه تعذبنا تما، حبسونا في l'aéroport، جلسونا في الدس، خداو لنا passeport. وراه هادشي اللي قلته في الفيديو اللي سبق، حيت حطيت واحد الفيديو وحطيتو يعني كما تنقولوا غير زربش عليه وصافي، حيت كانت فيه واحد الغضب كبير على هادشي اللي قاموا به اليوم هاد الهكاويون هادو. وداكشي اللي قلته هو اللي قالوا لي الحارس ديال اسفي مطيع، مشاني يعني ديك الطرافه ديالنا الزايدة اللي كتخلي بنادم يركب علينا من الاخر. وكيظنوا بلا اننا حنا الظرافه اللي فينا راها ضعف، وهي لا، هي غير كرم منا. ولكن اش غادي نقول لك، مشكل والله الا مشكل. تراثنا حتى ال dotation touristique ما كيمنعوك منها، كيوريوك انه جاي ضدك. ولكن حنا المغاربة جايبين لهم كيران، جيبوهم حتى لهنايا التمر والحليب. راه شنو بغيتي ندير؟ بغيتي اللعابه يدخل يتضارب مع الجمهور، راه جاي لعبه كره، انا ما جيتش نتقاتل. الله. واش هادشي بغيت نقول لك. بالنسبة بصح لك معقولة. تشوف انه ماشي قصاش حنا تعادلنا في ال aller وتعادلنا في ال retour. حنا الكاف اللي باقي العقلية قديمه، لاوروبا باقي راه وصلوا الناس لواحد ال niveau اخر، خاص الكاف تا هو يتقدم شويه. لا كانت première، لا كان aller retour بحال كانت 1-1 0-0 يكمل الماتش، ما كاينش l'avantage. متفق معاه. سهل هادشي متفق ديال معاه. l'avantage. متفق معاه. بالنسبه للفار. متفق معاه. يعني l'Europe dépassاو هاد العقلية ديال l'avantage، ما l'avantage لا هادي، يعني مازالين في هاد العقلية ديال لا الا ما كاين شي هدف في بلاد الاخر الا كيتحسب لك جوج هادي. ما فهمتش اخوتي هاد العقليه، والله ما فهمتش. نتمناو ان شاء الله من الاتحاد الافريقي يجدد هاد العقلية هادي وتحيد. الفار، جوج السينيغاليين في الفار، هذا ما حتى ما ما مسوقيش انا في هادشي. انا كتسولني على هادشي، انا normal ماشي انا اللي خصني نكون انا. حتى نقطة، هاد النقطة دي تذكرات من هاد الصحفي اللي صراحة نقطة ممتازة، حتى هي تحسب. يعني يقدروا دوك الحكمين السنغاليين اللي كانوا في الفار يكونوا شادين ضد مع المغرب، وحنا كاملين عارفين ان ما بين المنتخب المغربي والمنتخب السنغالي كان وقع داكشي في النهائي، مشان يعني يقدروا يكونوا بحال اللي بغاو يفديو الحساب في هذه المقابلة هذه. ولكن المهم هادشي كامل راه كاينين الناس اللي مختصة به والناس اللي غادي تحللو ديك الساعه، راه كان الحق الاسفل راه غادي تاخذو قانونيا، هذا هو اللي كاين. لعاب خصني ال terrain ونعرف شنو عندي، اما شي حاجة اخرى ديال انه راه هادشي كيبقى ديال الادارة ديال الفريق وديال الجامعة اصلا اللي شافت ان ما يمكنش تقول لي الجامعة ما عارفاش l'arbitre ديال ال demi-finale ديال الكاف اللي مشاركة فيه فرقه مغربيه. شكرا. صح، هضرتو كاملة معقوله، وتا هو داكشي كامل اللي متفقين عليه راه قالوا ولخصوا في بضعة اسطر، اللي من هذاك الكرم الزائد اللي ديما خارج علينا. المشكل لو كان كنا كنتلقاو بالمثل ما يكونش مشكل، حنا ديما كما تنقولوا القمه بالقمه لفمهم وما بعود العينين، يعني ما يمكنش، خصنا شوية نراجعوا نفوسنا في هاد الامور هادي، وهذا هو اللي كاين.